كده. مين قدك قعدة حدك خرزي زرقا ويغزل عين، شو بتلبق لك على عقلك فولة وانقسمت نصين. يلا نبارك الورد. بما انه انا ربحت هلا بدي اتحداك بالبينج بونج، كمان رح خسرك بالبينج بونج. مش مشكلة، وحتى لو ما احلى من العسل. حتى لو ما خسرتك بالبينج بونج بدك تخليني انا اربح. يا ريت كل خساراتي بيكونوا مثل هالخسارة. 4-3 ليه؟ لا ولا بتنعاد هيدي؟ هيدي بتنعاد. football ربحتك؟ لا football انا ربحتك. طيب مش مشكلة. طب بينج بونج انا ربحتك. لا لا موجودين كله، كل شيء موثق. انا ربحتك. ربح سعد. سكروا الباب. سلموني، سكروا الباب، افتحوا الباب، افتحوا الباب. ما تبكي ما تبكي ما تبكي ما تبكي، خلص ما تبكي. تسلينا كثير وقضينا وقت كثير حلو، بدنا نتشكركم على تمضية الوقت معنا. لكل مشاهدي سيدتي نت، نحن بنحبكم وبنوجه لكم اطيب التمنيات واحلى التحيات okay هلا دوري؟ ايه طبعا. okay انا بقول نفس الشيء اللي قلته ساره من اوله لاخره. خايفة فيك تتأملي وملبكة ومش عارفة شو بدك تعملي.